الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا تکبیر تو بر زبان برانیم و بخوانیم که الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب تکبیر تو بر زبان برانیم و بخوانیم که الله اکبر الله اکبر لا بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون تکبیر تو بر زمان برانیم و بخوانیم که الله اکبر الله اکبر لا الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين تکبیر تو بر زبان برانیم و بخوانیم که الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر ولله الحمد برحمتك يا ارحم الراحمين
Oh, sudah siya nawas. Masa? Salawatu bar Muhammad, durudu bar Ali, hajat rawa Muhammad, mushrik kushaya Ali, yak nukta zedos andar andar, bunyad duko Yad sama